السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم في فيديو جديد لقناة محبي عصافير الزينة والكوكتيل. في الفيديو ده إن شاء الله هكلمكم عن عصافير الكوكتيل اللاتيني بالتفصيل. كل معلومة أو أنت يعني أو كل حاجة أنت حابب تعرفها إن شاء الله هجاوبك عنه في الفيديو ده بإذن الله. الكوكتيل اللاتيني الشكل بتاعه او الوصف بتاع الطائر، الريش بتاعه الاصفر الباهت، يعني مش كده اصفر كده ظاهر زي كده ايه الحاجات اللي هي الريش بتاعه اللي بيظهر على الوجه الاصفر شديد اللون، لكن بيطلع كده باقي الريش كله اصفر باهت. في خد اللي هو الدايره الحمراء اللي بتكون كده ايه تحت العين دي، التاج بتاعه اصفر، العين بتاعته حمراء. دي شكل ومواصفات الكوكتيل اللاتيني. بسم الله ما شاء الله. يعني هو انا عن نفسي يعني من الطيور اللي انا بحبها بشكل كبير، يعني لجمال الطائر والتغريدات والصوت بتاعه الجميل والإنتاج ما شاء الله. الإنتاج بتاعه كويس وغزير، يعني لو ربنا كده رزقك كده من الكوكتيل اللاتيني ممكن ينتج عندك من 3 عشوش ل4 عشوش في الموسم. يعني ممكن كده العش الواحد يكون من 3 بيضات ل5 بيضات. ده اللي انا يعني بسرعه عمليه الحمد لله كده ربنا رزقني من العصافير بتاعتي كان بالطريقه دي او بالشكل ديت، يعني فالحمد والشكر لله. الكوكتيل اللاتيني هو يعني من افضل انواع الكوكتيل اللي هي ممكن تهتم بالزغاليل بتاعتها. بيحضن كويس، بيزق العصافير او الزغاليل كويس، يعني بيغذي بيهتم كده بالزغاليل بتاعته. العصافير الصغيره بعد ما تفقس كده من البيض فهو يعتبر كده من العصافير اللي هي بتهتم جدا بالزغاليل بتاعتها. مشاكل بتاعته بتكون بسيطة طبعا. لو انت كده وقفت العصافير، هو الحياة المتبعة عند ناس كتير انك انت بتوقف كده الانتاج من شهر 6 لشهر 9. بعد لما بتركب تاني كده البيضات وبتنتظر كده الوقت كده اللي هو بيبدأ كده يتزاوج العصافير، بتنتج او بتبيض اول عش او تاني عش، ولكن للأسف بيطلع دايما من غير تخصيب. يعني الأنثى والذكر بيحضنوا البيض كويس والبيض ما بيفقش. ده بيكون كده أول عش وتاني عش من بعد فترة إنك أنت وقفت إنتاج أو لأسباب أخرى إنه ما وقفتش إنتاج، ولكن فترة البرد الشديدة العصافير هي نفسها بتوقف بصورة طبيعية عن الإنتاج. بتبيض عادي، بتشتغل الأنثى. ممكن الذكر ما يخصبش البيض، يعني الذكر ما يتزوجش مع الأنثى وما يخصبش البيض، ودي يعني أكتر الأمور اللي بتحصل من الكوكتيل اللاتيني. بسم الله. يعني في حاجات كتير جميلة جدا الطائر، من تغريد، من الاهتمام بالزغاليل بتاعته. سهل انك انت تروضه وتتعامل معاه كده. كممكن لو انت وثقت في الطائر بتاعك ودربته بصورة جيدة وخليت الطائر يحبك وتنده عليه كده يجيك، يعني ما يهربش منك، ممكن تعلم الطيران الحر. ودي يعني موجودة في الكوكتيل اللاتيني. ودي اللي انا لاحظتها كده في يعني ان سهل ان انا اتعامل معاه واقدر انتج منه واقدر ادربه واقدر اني اعلمه كمان الطيران الحر، على اساس لو انا حابب ان الطائر بتاعي كده يطلع كده يطير كده طيران حر ويرجع تاني كده لي. ولكن فيها مخاطرة لكن مش كبيرة يعني مع الكوكتيل اللاتيني. لو انت علمت الطائر بتاعك ودربته كويس بإذن الله مش هيهرب منك يعني. ولكن ما انصحكش انك انت تعمل كده، يعني ربما تهرب تقول انا اللي قلت لك، فلا يعني ده بس كده مجرد معلومة انك انت لو حابب تعمل كده يعني لازم
ده هياخد فترات طويلة انك انت تبني ثقة بينك وبين العصفور بتاعك او الطائر بتاعك. والافضل طبعا انك انت لو هتدرب تدرب الذكر وليس الانثى. الانثى بلاش منها خالص انك انت تدربها، فالافضل انك انت تدرب الذكر. دي يعني المشاكل اللي هي بتواجه اي مربي عصافير كوكتيل لاتيني. حاجات بتكون بسيطة زي ما قلت لكم، اللي هي العش او اتنين اللي بينتجهم من بعد فترة التوقف او من فترة كده شهر 11 و12 وشهر واحد. 3 شهور دول بيكون صعب فيهم الانتاج. بيبدأ الموسم بتاعه من شهر 2 الى حد شهر 6 او 7 على حسب لو انت هتشغل العصافير كده من بعد شهر 6 او هتوقفها يعني. وده انا يعني عملته الموسم اللي فات. ما وقفتش العصافير، ولكن العصافير جات من بعد شهر 12 وشهر واحد وشهر من شهر 11 و12 و1 دول ال3 شهور العصافير باضت الانثى، ولكن الذكر ما تزوجش معاه او ما خصبش البيض، فطلع البيض كله غير مخصب. واوقات كتير كده زي بحاله حال العصافير الكوكتيل الباقي، ان هو ممكن تلاقي البيض مخصب. يعني انت لو كشفت على البيض في الوقت اللي هو العصافير كده لسه يعني خلصت بيض وبدأت الأنثى تحضن ومرت على فترة التحضين 5 أيام، لو كشفت على البيض تلاقيه مخصب وممكن ما يفقش. ممكن يعدي كده 20 يوم وال25 يوم وال28 يوم وتلاقي البيض ما يفقش. ولو كسرت بيضة بعد الفترة دي هتلاقي فيها الزغلول كده من الداخل ميت. ودي بتكون أسبابه ليها سببين، يعني اللي أنا لاحظته عندي في المزرعة هنا هم سببين بيكونوا محيطين أو بشكل كبير هم المؤثرين في عدم خروج البيض. بيكون يا إما أنا أزعجت الأهالي الذكر والأنثى في آخر 5 أيام قبل ما البيض يفقس، ودي الفترة المهمة جدا في التحضير. بيكون مثلا كده أزعجتهم وخليتهم ما حضروش وكده، خافوا من العش لمدة 24 ساعة أو أقل أو أكتر، ما دخلوش حضنوا البيض. ودي الحمد لله بدأت أتلاشاها وأتعلم من الخطأ بتاعي. الحاجة الثانية اللي هو يعني الأنثى أفرطت في أكل المحار، يعني كلت محار كتير، فالقشرة سمك القشرة بتاعت البيضة أصبح تخين شوية، وفي صعوبة على الزغلول إن هو ينقر كده القشرة ويطلع منه. دول السببين اللي ممكن يحصل منهم كبس للبيض. فنصيحتي يعني إنك أنت ما تحاولش ال5 أيام لو انت حاسب كويس كده من فترة تحضير البيض. انا اطمنت على البيض انه هو مخصب بعد 5 ايام من رقود الانثى، فالافضل اني ما اشوفش العصافير غير لما اسمع زقزقة الزغاليل الصغيرة وهي كده طالعة من البيض يعني، او ان الاهالي بياكلوها. ابدا كده اكشف على البيض العصافير واشوفهم. فدي نصيحتي مع الكوكتيل بالذات. انما العصافير الاسترالي عادي يعني ما لقيتش فيها مشاكل. فالكوكتيل يحتاج الى رعاية خاصة واهتمام اكتر من اللازم شوية. فلازم اني انا ما احاولش كده اكشف على البيض بصورة متكررة وكتيرة. دي المشاكل اللي هي قلت لكم عنها بتواجه اي مربي في الكوكتيل اللاتيني، ولكن هو من اجمل الكوكتيلات وافضله في التحضير والاهتمام بالزغاليل، والانتاج بتاعه ما شاء الله غزير، والسوق بتاعه او السعر بتاعه دايما محافظ على نفسه. يعني الشبابات بتبدأ من عند 300 350، الجوز البالغ 450 إلى 500، وأحيانا ممكن يوصل 550 جنيه. ده بالجنيه المصري أو في السوق العصافير في مصر. طبعا من أفضلها من أفضل أنواع الكوكتيل اللاتيني، واللي أنا بنصح بيه أي حد إن هو لو أنت عاوز تربي أو تفرخ من العصافير الكوكتيل، فأنصحك اشتغل بالكوكتيل اللاتيني أو أي حاجة انت طبعا انت حبيبي
أكيد هتهتم به وهتنجح في تربيته. مميزات الطائر ده كتيرة زي ما قلت لكم: التغريد، الصوت بتاعه الجميل، اللون بتاع الريش بتاعه الأصفر الباهت أو الأصفر الخفيف اللون، الخد الأحمر اللي فيه، العين الحمراء بتاعته، التاج الجميل اللون اللي هو بيكون كده لونه أصفر، التغريدات بتاعته الجميلة. فدي بعض المعلومات لو انت حابب كده تفرخ او تنتج من الكوكتيل اللاتيني. اتمنى لكم التوفيق دايما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.